صباح الخير، عاملين ايه النهارده؟ النهارده فيديو خفيف جدا جدا وسريع. كل مره كنت بتكلم فيه عن غسالة الاطباق او عن مشاكلها كان لازم يجيلي السؤال ده او المشكله دي في كومنت، وهي احمد الغساله مش بتصرف الميه وعايز اعرف ايه السبب. هقول لكم على حاجه، في حاجات ممكن نعملها بايدينا في البيت تحل المشكله دي، ولكن لو استمرت لازم نجيب الصيانه. هقول لكم هنعمل ايه دلوقتي، بس حطوا لك الفيديو النهارده واشتركوا عندي في القناه وفعلوا الجرس. كمان تابعوني على الفيسبوك وعلى الانستجرام، هسيب لكم اللينكات في اول كومنت مثبت، ويلا نبدا. اولا الغساله من تحت فيها الجزء ده اللي هو الفلتر. عن طنط اللي بتساعدنا في البيت مشكوره شغاله الغساله، فكانت حاطه الاطباق بباقي الاكل بتاعها، فالفلتر زي ما انتم شايفين كده اتفضل شويه ميه ما اتصرفوش، الغساله بتفضى خالص، دي ميه ما اتصرفتش وده بقيه الاكل. هعمل ايه؟ هقول لكم دلوقتي حالا هعمل ايه. هفك الفلتر ده كده، لو في شوائب زي خرز الشاي او زي فتل الشاي او حاجات ممكن تعدي من فتحات الفلتر دي، ممكن هي اللي تكون مانعه التصريف. فانا هعمل ايه؟ هفك الفلتر ده خالص كده وهرفعه، وهبدا ان انا احط ايدي في الحته دي كده واشوف. بصوا الحته دي بتاعتي كده مفتوحه، في منها فاتحه، انا موضح اكتر حاجه، واشوف هل في حاجه فتله شاي عدت، حاجه عدت منعه صرف الميه اللي هو المفروض يكون من القاع من تحت من هنا الجزء الصبعي ده، ولا لا. لا ما لقيتش حاجه، بس بصوا في بواقي ايه، في بواقي شاي، في بواقي الشاي. فهبدا ان انا اجيب سبونج او اجيب فوطه وانشف بيها الميه دي كلها، واشوف لو في حاجه في القاع لسه عايزه تتشال او تترفع او تتشفت صغيره منع التصريف، لان مكان الصرف بتاع الغساله رفيع جدا، فلو عدت حاجه من الفلتر ده، بصوا يعني مش قادر اقول لكم، ودخلت هتوقف الصرف. فانا هنشف ده وابص الاول هل في حاجه ولا لا. في بعض الغسالات بيكون فيها سنسور زي ده كده، ده بيعمل ايه؟ ده بيحس انه الغساله ما فيهاش ميه، ممكن اشغل الغساله الميه مقطوعه في الغساله، ده بيحميها، بيوقف البروجرام خالص لحد ما الميه ترجع تاني. او لو في جزء مانع الصرف برضو بيوقف الغساله لحد لما نشوف ايه المشكله. بصوا انا كده بصيت ما لقيتش حاجه في القاع، يعني انا ما لقيتش حاجه في القاع تحت اقدر ان انا اقول ان هي سد الصرف. يبقى انا كده ده اول حل عملته وطلع مش يعني المشكله مش فيه. هنروح للحل التاني وهو خرطوم الصرف. كده صرف الحوض عندنا ارتفاعه 80 سنتي، وده صرف الغساله بتاعت الاطباق واللي كمان غساله الهدوم او الملابس. فلازم لازم لازم الخرطوم بتاع الطرد بتاع الغساله دي اللي هي الاطباق يكون مرتفع عن الارض 80 سنتي، من 60 سنتي لحد 80 سنتي ارتفاع. لو اقل من كده الصرف ممكن يقف، ولو اكتر من كده الميه بتطلع في العالي قوي وترجع تنزل تاني جوه الغساله. فالصرف لازم يكون له ارتفاع مظبوط اللي هو كام، من 60 ل 80 سنتي. دي المشكله التانيه اللي وارد تكون حاصله في الغساله، ان الصرف عندكم عالي قوي فالميه بترجع تاني، او الصرف واطي قوي في الارض. دول الحلين اللي في ايدينا نعملهم في حاله انه الطرد واقف. في حلول تانية، في حلول تانية، ولكن مشكلتها ان هي عايزه فك لظهر الغساله. فعشان كده انا بقول لكم الحاجات اللي ممكن تعملوها في البيت، اللي هو ان احنا نبص في الفلتر من تحت نرفعه ونبص ان احنا نتاكد ان خرطوم الطرد ولا في الارض ولا عالي قوي. حاجه كمان تالته اعرفكم عليها، امتى اعرف ان غساله الاطباق فعلا محتاجه ترمبة طرد وان المشكله مش مشكله بسيطه. هقول لكم دلوقتي. مثلا هشغلها على البروجرام ده بتاع الايكو، اي بروجرام هتشغلوه عليه. هعمل كده، سامعين الصوت ده؟ ركزوا فيه. كمان مره ركزوا على الصوت. الصوت ده يا جماعه صوت غساله اطباق، مفيش فيها اي مشكله في ترومبه الطرد بتاعتها. ففي الحاله زي دي ممكن يكون المشكله فعلا في ان الخرطوم مسدود، ده عايز فك من الظهر، او انه الطرد بتاعها عالي، او ان الفلتر بتاعها مسدود. عشان خاطر محدش يضحك عليكم ويقول لكم نغير لكم الترومبه، لا، صوت الترومبه ده، الصوت النقي ده مفيش فيها مشكله. بيكون فيها مشكله وفيها خروشه او فيها هبد او فيها زنه، لكن الصوت ده الستيبل جدا ده مفيش فيه اي مشكله خالص. ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون فدتكم. حطوا لايك واشتركوا عندي في القناه، تابعوني على الفيسبوك وعلى الانستجرام. سلام.